السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. في هذا الفيديو غادي نحط لكم لو تكست انجونكتيف بالنسبة للسانكيام اني جدع مشترك علمي أدبي جميع التخصصات. المهم هذا الكتاب كما كنقول لكم دائما وكنعاود ان هذا لو ليفر هذا سي ان بوكان بور توت فيليير جميع التخصصات أدب أو علوم غادي تقراو في نفس الكتاب. لو تكست انجونكتيف أو النص اللي فيه نوعا ما لي ريكومونداسيون الاوامر او النصائح باش كيتميز هذا النوع ديال النصوص هادو. اذا كما عودتكم خصنا نتعلموا شنو هما لي كاركتيرستيك دان تكست انجونكتيف، شنو هما المميزات اللي كيتميز بهم. لا ميزون سيتوياسيون هي واحد الحاله اللي غادي تهضروا نتوما فيها ولا غادي توضعوا فيها. لا ميزون سيتوياسيون كيل ريكومونداسيون فورييفو شنو هما الاوامر اللي غادي تعطيها ان كونديكتور كي بروي لو فو دو روج كي بروي لو فو روج. مثلا شي سائق سياره حرق الضوء الاحمر شنو ممكن تقول له؟ ان فيمور شي واحد كيكمي. ان élève inquiet la veille des examens مثلا تلميذ مخلوع نهار الليله ديال الامتحان. دونك نتوما من عندكم فكروا في دي ريكومونداسيون اللي ممكن تنصحوا بهم او تعطيوهم لهاد الاشخاص هادو وبارطاجيوهم معنا في الكومونتير الا بغيتو. دونك ندخل معكم نيشان في النص ديال لي رياناليزي. voyez ici une petite image. C'est l'image de la couverture de l'histoire de Knock, ou docteur Knock. Le docteur Knock donne des conseils à l'une de ses patientes. Le docteur Knock يعطي نصائح لوحدة من ديك المرضى ديالو وكيقول ليها il faudra tâcher de trouver une voiture. ضروري خصك تلقاي سيارة. vous coucherez en arrivant وكي توصلي للدار نعسي. une chambre où vous serez seul في بيت تكوني بوحدك فيه autant que possible أقصى ما يمكن. faites fermer les volets et les rideaux pour que la lumière ne vous gêne pas. حاولي أنك تسدي الستائر ديال يعني الستائر والسراجم ديال النوافذ ديال بيتك بحيث ان ما يدخلكش الضوء باش ما يقلقكش الضوء ديال الشمس. défendez quand vous parlez وما تهضري حتى مع شي واحد. aucune alimentation solide وما تاكلي حتى شي حاجه اللي قاصحه pendant une semaine مده سيمانه، يعني ما تاكليش شي حاجه فيها الخبز ولا شي حاجه المهم اللي هي solide. un verre d'eau de Vichy toutes les 2 heures تشربي غير الماء. et à la rigueur une moitié de biscuit وتاكلي نص بسكوي matin et soir صباح وعشيه. trempé dans un doigt de lait يلا تقيسيها بقطيره ديال الحليب. mais j'aimerais autant que vous passiez de biscuit يعني حاولي ما امكن انك يعني تنقصي من الماكله اكثر، زعما كان انك ما تاكليش في مره احسن. vous ne direz pas que je vous ordonne des remèdes coûteux. انتي ما تقوليش راني كنغلي عليك. à la fin de la semaine في التالي ديال السيمانه nous verrons comment vous vous sentez. في التالي السيمانه غادي نعرفوا كيفاش غادي تحسي. je rappelle mes prescriptions sur ce bout de papier. غادي نذكرك بهادشي اللي التعليمات اللي عطيتك في ان بو دو بابيي في واحد الطريف ديال الورقه. اي جيري فو فوار بيانتو وغادي نجي عندك نشوفك من بعد. جي الغومان كنو جيمر. دونك هذا بغى يقتلها بغى يصفي لها العمر. كيقول كيقول خاصو كيقول لها زعما قطعي الماكله قطعي الماء قطعي النعمه وقطعي البشر وقطعي الدوز ديال سيدي ربي وبقاي غير بوحديتك باش يشافها يمكن صحيحه بغى يمرضها باش ترجع عنده السيمانه الجايه. الله عسى تجي مريضه باش يعطيها ديك الساعه الدواء تشريه. الوغ هذه مسرحيه زوينه سي اون بياس دو تياتر فريمون اميزونت. انا زعما كنصحكم جو فو كونساي دو لا لير. دونك سي هادو كننصحكم. لو كونساي راه داخل في الموضوع ديال لو تكست انجونكتيف. دونك شنو هو النص الامريه او اللي فيه الاوامر؟ النص بحال هذا كتلقاو فيه جمل فيهم لوبليغاسيون، فيهم انه الواجب خصك دير شي حاجه، فيهم لانترديكسيون فيهم النهي انك ما خصكش دير مثلا شي حوايج، فيهم لو كونساي النصيحه، كذلك فيهم الاوامر ديزوردر، فيهم دي فراز نومينال يعني جمل اسميه.
الوغ هذا هو يعني لو تكست انجونكتيف هكا باش كيتميز. كتلقاو هاد الانواع ديال الجمل. اذا حنا غادي نحاولوا نجاوبوا وفي نفس الوقت نفهموا هاد النوع ديال هاد التكست هذا. اكي سادريس لو دكتور كنوك. مع من كيهضر دكتور كنوك. دكتور كنوك سادريس à l'une de ses patientes. هي مكتوبه هنا à l'une de ses patientes. وحده من المريضات ديالو. De compléter le tableau suivant par des exemples de phrases et de formes verbales utilisées dans le texte. أتمم الجدول التالي من خلال هذا النص هذا اللي قبلت يديكم. لو فيتور سامبل يعني جبدوا شي فيرب هنا مصرف في الفيتور سامبل. ان تكست انجونكتيف كتلقاو فيه دي فيرب في الفيتور سامبل بحال il faudra. هيا il faudra. كتلقاو فيه لامبيراتيف الافعال مصرفين في الامر. مثلا فيت باغ اكزومبل فيت، ولا ملي قال ليها ديفوندي. كتلقاو لو كونديسيونيل بريزون. فاش قال لي هنايا جيمغي اوتون كانت هنايا لو كونديسيونيل بريزون. ورجعوا لي تكست الاخرين اللي كنت لي تيب دو تكست الاخرين اللي شرحت لكم. فرق كبير سبحان الله. كل واحد كل تكست كيفاش لي فيرب ديالو كيفضحوه. لو طون ديال لي فيرب ديالو كيفضحوا ديك النوعيه ديال ديك التكست. مثلا غتلقاو النيجاتيف كتلقاو الباسي سامبل، ديسكريبتيف كتلقاو لامبارفي، لانجونكتيف مثلا نتوما كتلقاو حوايج اخرين يعني بحال الكونديسيونيل، لامبيراتيف، فيتور سامبل. لي فورم امبيرسونيل. شنو هما لي فورم امبيرسونيل؟ هما الجمل اللي الغير يعني اللي ما فيهاش اشخاص، يعني اللي كيكون السوجي ديالها اللي كيكون وي السوجي ما كيعبرش على واحد الشخص معين بذاته. بحال دابا هنايا il faudra. il faudra هذا c'est une forme impersonnelle. il faut il vaut mieux par exemple il neige il دوك اللي كيكون الافعال اللي كيكونوا خاصين بالطبيعه مثلا. الوغ كيكون امبيرسونال يعني ما كنعتوش به واحد الشخص معين. لا فراز نومينال هي الجمله الاسميه يعني ما كيكونش فيها فيرب. بحال دابا هنايا اوكين اليمونطاسيون سوليد. هذه سي اون فراز نومينال. اوكين alimentation solide. Relever les phrases exprimant. donc كنحاول كنزرب باش ما نطولش في لا فيديو. الجمله اللي كتعبر على l'obligation واجب. il faudra tâcher de trouver une voiture. خصك تلقاي واحد السياره. هذا اللي كيعبر على l'obligation. la permission الإذن. هذه الأولى سي l'obligation. la permission يعني la permission هي ملي كيعطاها الإذن أنها تقوم بواحد الأشياء. vous ne direz pas que je vous ordonne. لا la permission هي j'aimerais autant que vous passiez de biscuits par exemple. هذه l'interdiction هي المنع. مثلا ملي قال ليها aucune alimentation solide pendant une semaine. هذه interdiction يعني منعها انها تاكل اي حاجه في السيمانه كامله. لوبليغاسيون هي خصها دير واجب عليها. il faudra مثلا قال لها ضروري خصك طوموبيل. l'interdiction هي ممنوع عليها aucune alimentation. ولا permission هي مسموح ليها. دونك كاين فرق بين الواجب والمنع والاذن السماح بشيء ما مثلا. Quelle est donc l'intention du docteur Knock? شنو هو الهدف ديال الدكتور Knock? Son intention c'est que cette patiente tombe malade. Finalement va tomber malade. Il va tomber malade. Que sa patiente va tomber malade. Braha تمرض. Quel sera l'effet de ces recommandations sur la patiente? L'effet de ces recommandations sur la patiente sera شنو غيكون l'effet ديالها sera négatif.
يعني غيكون بشكل سلبي عليها. sera négatif sur sa santé. Sur sa santé. Sur sa santé, d'accord? Alors, qu'est-ce qu'il faut retenir de ce texte? Le texte injonctif, dans un texte injonctif, l'émetteur cherche à inciter le destinataire à agir. في le texte injonctif في هذا النوع ديال النصوص هذاك اللي كيهضر كيبغي انه يحث هذاك اللي غيسمع ليه بانه يتحرك يدير شي حاجه، سواء مثلا ينصحو او يفرض عليه واحد الامر او يمنعه من شي حاجه. اذا وباش يكون هاد لو تكست هذا انجونكتيف سو بريزونت دونك سو فورم دو كونساي، كتلقاو فيه نصائح دو كونساي دو ريكومونداسيون او يعني لي ريكومونداسيون يعني المعلومات اللي خصهم او التعليمات اللي خصو يقوم بها الشخص او لو ريسبتور، لوردر مثلا الاوامر او انترديكسيون او النواهي كي سو ترادويز باغ. باش هاد الجمل مثلا مثلا باش نامر او ننهي او نعطي الاذن لشي شخص كان ضروري كنحتاج هاد لي فورم فيربال، كنحتاج الانفينيتيف، لامبيراتيف، لانديكاتيف بريزون اي فيتور. كنحتاجو لي فيرب دو لانجونكسيون. لي فيرب دو لانجونكسيون هما الافعال ديال الامر بحال كونسايي، ريكوموندي، اوردوني، يعني ماشي الامر انجونكسيون سي يعني ماشي امر مي بحال كنقول كتدخل يعني واحد الفكره ديالك في العقد واحد اخر. conseiller, recommander, ordonner, prescrire, suivre de l'infinitif. هاد لي فيرب هادو كيكونوا متبوعين بالانفينيتيف، مصرفين متبوعين بالانفينيتيف. لي روسيت كتلقاو في التكست انجونكتيف، كتلقاو لي روسيت بحال ملي قال لي هنايا ان فير دو فيشي توت لي 2 heures à la rigueur. Les notices, les consignes, les règles de jeu sont des textes injonctifs. مثلا les recettes ديال باردون انا لي روسيت هنا كيقصد بهم المهم على حسب هاد غوتنو كيقصد بها يعني مقادير ديال شي اكله، هذا كنسميو سي ان تكست انجونكتيف. لي نوتيس لي كونسين اي حاجه فيها اوامر او فيها مثلا المعطيات اللي خص يقوم بها الشخص عاد باش انه يحقق داك البروجي او يدير داك الشيء، فانها كيتسمى ان تكست انجونكتيف. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. كليكيو على جيم دائما اي بون كوراج، يا بيانتو.